بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هذه الآيات سياق جديد وفاصل جديد في هذه السورة، سورة الأنبياء، يسوق الله تبارك وتعالى فيها مجموعة من آياته العظيمة الباهرة في السماوات والأرض، وأن أهل الكفار قد وقفوا على بعض هذه الآيات، لكنهم أعرضوا عنها ولم يتدبروها ولم يعرفوا الإله الواحد الخالق المدبر لها سبحانه وتعالى. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا. السماوات كل ما أعلن، وقد أخبر الله تبارك وتعالى بأنها 7، لكن معرفة الخلق بهذه السماوات معرفة ضئيلة، فإن الله تبارك وتعالى قد وسعها توسعة عظيمة لا يستطيع البشر مهما أوتوا من قدرة وآلات ليومنا هذا أن يعرفوا لها أبعاد. والسماء بيناها بأيد وإنا لموسعون، فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فإذا كانت كل هذه النجوم المرئية بالعين وبالآلة كلها دون السماء الدنيا، فماذا بعد هذه السماء الثانية والثالثة والرابعة إلى السابعة؟ والأرض ما نحن عليها. يخبر سبحانه وتعالى أن السماوات والأرض كانتا رتقا. قال أهل العلم بالتفسير من السلف أنها رتق، يعني أن السماء جافة ليس فيها، لا يشقها السحاب، والأرض رتق بمعنى أنها جلدة جافة. ففتقناهما، فتق الله تبارك وتعالى السماء بالسحب التي تخترقها وهي مصدر المطر، وفتق الله تبارك وتعالى الأرض بالنبات عندما ينزل عليها المطر وتربو الأرض وتنتفش ثم تخرج نباته. وجعلنا من الماء كل شيء حي. جعل الله تبارك وتعالى من الماء النازل من السماء اللي هو النازل من السحاب كل شيء حي. كل شيء من هذه المخلوقات الموجودة، الأرض تحيا بالماء، فالنبات حياته بالماء، والإنسان والحيوان وكل هذه الدواب حياتها الماء. جعل الله تبارك وتعالى الماء هو العنصر الذي تحيا به هذه الموجودات. بعض أهل العلم يفسر هذه الآية بما وصل إلى علم البشر في الوقت الحاضر من تفسير لهذا النظام الشمسي بل النظام الكوني، وهو أن أصل هذه السماوات والأرض كانت مادة متماسكة واحدة، ثم حصل لها انفجار عظيم. هذا الانفجار العظيم الذي
جعل كل جزء من هذه الأجزاء من هذه النجوم والأقمار والشموس ينتثر في مكانه، ثم تجاذبت فيما بينها، أصبح فيه تجاذب بين الكتل الصغيرة والكتل الكبيرة، وحصل لها يعني هذا الدوران وهذه الأفلاك التي سارت فيه. وقد هذا كان أمر نظري، إن كيف وجد يعني هذه النجوم والأقمار والشموس وهذه المجموعات وجدت هذا، فإنها كانت الأول كتلة هذا مادة العالم كلها كانت كتلة واحدة باقية كأنها، ثم حصل لها هذا الانفجار الذي وزعها في هذه الأنحاء. وطبعا من يقول هذا من أهل الكفر من علماء المادة في الكفر يجعلون أنه لا تفسير لوجود المادة. من الذي أوجد المادة هذه في الذات قبل أن يحصل لها هذا الانفجار؟ وكيف صار لها هذا الانفجار؟ يعني ما الذي جعل هذا المادة تنفجر على هذا النحو؟ ثم كيف نظمت هذه الكتل بعد هذا الانفجار، وكل كتلة منها يعني أصبحت في مكان؟ وكيف سارت هذه المسارات؟ طبعا كل هذا يقولونه إنما هو فعل بصدفة، ولا إله ولا خالق وراء هذا، وإنما انتظم هذا الكون هكذا عبثا وسدى دون أن يكون وراءه مدبر يدبر ذلك. وهذا من أبطل الباطل، وهذا كله من أبطل الباطل. فأصلا وجود هذه الكتلة، كتلة السماوات والأرض، وهي مكونة، ومعلوم عند البشر الآن أن كل ذرة من ذرات هذه المادة مبنية بناء في غاية الإحكام، بناء نواة في هذه الذرة، والإلكترونات تدور، جزيئات أخرى تدور حول هذه النواة، تختلف هذه الجزيئات بحسب نوع هذه المادة، إذا كانت مادة خفيفة كالهيدروجين أو مادة ثقيلة كالحديد، يختلف هذه الجزيئات التي تدور حول مادتها. فهذا البناء، هذه أصل المادة مبنية هذا البناء المحكم. والمادة الحية من الخلية الحية كذلك عالم كامل كأنه عالم السماوات والأرض، فهي مبنية بناء عظيم جدا. كل خلية من خلايا مثلا الإنسان تحمل كل صفاته الوراثية في داخلها. فكيف يكون هذا قد وجد بدون موجد، وقد كان على هذا النحو؟ لا تفسير للأمر، وإنما هو يعني تفسير بالجهل، لا نجهل سبب لذلك. والحالة أن هذا ليس جهلا للسبب، بل لا بد أن يكون وراء هذه صانع مدبر خالق، ليس من لا ينتمي إلى هذه المادة، هو الذي خلقها، وهو الذي يعني أوجدها، وهو الذي قهرها، وهو الذي يعني أدارها على ما يديرها عليه سبحانه وتعالى. فالشاهد أنهم فسروا وجود الكون ووجود هذه وانتظامه وهندسته على هذا النحو بهذا الذي سموه الانفجار العظيم. سواء كان هذا أو هذا، فإن الله تبارك وتعالى خلق هذه السماوات ويخبر بأنه كانتا رتقا، ربما أن تكون كتلتها واحدة، ولكن الله تبارك وتعالى فتقهم، أي شقها، ووضع كل يعني جرم من هذه أو جزء من هذه يعني الشيء الذي كان واحدا، الأرض والسماء، في مساره وفي مكانه الذي يسير فيه ولا يتعدى. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. الماء الذي خص به هذه الأرض، هذه الكتلة من جملة هذه الكتل المرئية التي نراها، القمر، المريخ، عطارد، غيرها من كواكب مجموعتنا التي هي حول الشمس أو من غيرها. فالله تبارك وتعالى خص هذه الأرض بهذا الماء الذي جعل منه كل شيء حي. هذا الماء، هذا العنصر العجيب الغريب الذي فيه هذه المنافع العظمى، وأولها أنها عنصر الحياة، أنه عنصر الحياة لكل موجود، فلا حياة لهذه الموجودات من نبات وحيوان وإنسان إلا بالماء. وجعلنا من الماء كل شيء حي. والجعل الخلق والتصير.
قال جل وعلا أفلا يؤمنون، يعني هل آمنوا إذ وقفوا على هذه الآيات، وأن هذه الآيات الباهرة العظيمة لا يوجدها ولا يصنعها إلا إله مقتدر قوي، فالذي يضع كل جرم من هذه الأجرام في مكانها ويديره في مكانه ومساره لا يتعداه. الشمس هذه الكبيرة التي هي أكبر من الأرض 1,000,000 مرة، لكنها في الشمس والقمر بحساب دقيق، لا تتقدم جزء من معشار جزء من الثانية عن حركتها، ولا تتأخر عن هذه الحركة. فانتظام يدل على قهر عظيم جدا من الرب الإله الذي خلق هذا وأداره سبحانه وتعالى. فقال جل وعلا أفلا يؤمنون بالرب الإله الخالق لهذه السماوات والأرض، الذي كانت السماوات والأرض كانت رتق فتقهم على هذا النحو، وجعل من الماء كل شيء حي. قال جل وعلا أفلا يؤمنون، ثم قال جل وعلا وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد به. يخبر سبحانه وتعالى بأنه أرسى هذه الأرض في مسارها بالجبال، وضع الجبال وبهذا التقسيم الذي هي عليه، فأرسى هذه الأرض فأصبحت تسير ولا يحس ساكنها بأدنى حركة لها إلا فيما يخص الله تبارك وتعالى ذلك من هذه الزلازل التي تكون هنا وهنا، تذكيرا بالزلزال الأعظم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخباره. فقال جل وعلا وجعلنا في الأرض رواسي، الجبال ترسيها كما ترسو السفينة وتقف عند اليد، نقول رست السفينة أي أنها كفت عن الجريان وقفت. فجعل الله تبارك وتعالى للأرض هذه الرواسي، هذه الجبال التي أرستها وجعلتها لا تميد ولا تتحرك. أن تميد بهم، الميد هو الميل، حتى لا تميد الأرض بهم، بل تكون ثابتة مستقر. وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. جعل الله تبارك وتعالى في الأرض لما أرسل الجبال لم يجعلها كتلة واحدة يصعب اختراقها، تصبح كأنها سد يفصل بين جانب وجانب، وإنما أرسل الله تبارك وتعالى الجبال بهذا الصنع الإلهي البديع، في أنه جعل بين هذه الجبال مسارات حتى يستطيع الإنسان أن يسير من هنا ومن هنا، ولا توجد هذه الجبال كتلة واحدة تسد ما بين جانب وجانب من الأرض. وجعلنا فيها أي في الجبال فجاج، الفج هو الطريق الواسع، سبلا وسبل أقل من الفج، فالفج هو الطريق الواسع الكبير، والسبيل هو الطريق الذي أصغر من هذا، لعلهم يهتدون في سيرهم في جنبات هذه الأرض. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. جعلنا السماء، خلق الله تبارك وتعالى السماء حال كونها سقفا محفوظا، سقف لما علانا، ثم أخبر الله تبارك وتعالى بأنها محفوظ. قال أهل العلم إنها سقف محفوظ حفظه الله تبارك وتعالى من الشياطين أن يخترقوه وأن يستمعوا إلى الملأ الأعلى، كما قال جل وعلا في الشياطين لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فحفظه الله تبارك وتعالى من صعود الشياطين ومن اختراقه. والآن توصل البشر إلى أن سقف الأرض محفوظ، وهو علوها جعلها الله تبارك وتعالى مغلفة بأغلفة تحفظ ساكني هذه الأرض من هذه الأشعة الكونية التي تنتظم هذا الكون، وكذلك من هذه الشهب التي تخترق هذه الفضاء يمنة ويسرة. فإن الله تبارك وتعالى جعل هذا السقف محفوظ، فما جعل الله من أغلفة حول هذه الأرض وأغطية
أصبحت تحفظ سكان هذه الأرض من هذه الأشعة التي لو اخترقتهم وأتت إليهم فإنها تفنيهم. يقال الآن أنه لو أن ثقب مثل ثقب الإبرة من هذه طبقة الأوزون التي تغلف هذه الأرض مفتوحة تفتح على الناس ويدخل منها هذه الأشعة فإنها تقتل يعني كل من في الأرض ولا تبقي حياة. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، وتقول هنا السماء يعني التي علت تعلو الناس سماء الأرض، سقفا محفوظا يحفظهم حتى لا يعني تأخذهم هذه الأشعة الكونية. قال جل وعلا وهم عن آياتها معرضون، وهم عن آيات هذه السماء معرضون. ما يعني هذه الآيات الكبرى التي جعلها الله تبارك وتعالى في السماء، أولا إبداعها، جمالها، الأجرام التي فيها، انتظامها على هذا النحو، ما بدأ يعرفه الناس كل يوم عن يعني نظام هذا الكون وصناعة هذا الكون المحيط بهم، لكنهم يروا كل هذه الآيات وهم عنها معرضون، لا يتفكرون بأن لهذه خالق إله واحد، وأنه لا يمكن أن يكون قد خلقها سدى وعبثا، وأنه هو الذي أنزل الكتب وأرسل الكتب لتدل العباد عليه سبحانه وتعالى وتعرف العباد طريقه جل وعلا. لكن هؤلاء الكفار معرضون عن الآيات التي أقامها الله تبارك وتعالى في هذه السماء، وهم عن آياتها معرضون. ثم قال جل وعلا وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وهو الله سبحانه وتعالى وليس غيره الذي خلق الليل والنهار، الليل والنهار الذي يعني يتداول ويتناوب على هذه الأرض. فالأرض التي نحن فيها يتناوب عليها الليل والنهار، كل يوم وليلة 24 ساعة يأتينا ليل كامل ويأتينا نهار كامل. فهو الذي سبحانه وتعالى خلق الليل والنهار، والليل والنهار لا بد منهما جميعا لحياة هذه الموجودات على هذه الأرض. هذه الأحياء كلها لا يمكن تنتظم حياتهم وتبقى حياتهم دون ليل ونهار. ليل للراحة والسكون ببرودته وسكونه وظلمته، فهذا للراحة تستريح فيه المخلوقات، ينام النبات وينام الحيوان وينام الإنسان ويستريح. ثم بعد ذلك يأتي النهار حيث يتحرك الجميع، حيث النشاط. النبات يبدأ بالحركة وبالتمثل الضوئي والحيوان يتحرك والإنسان يتحرك في طلب معاشه. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر. الشمس هذا الكوكب العظيم، دفئنا، حرارتنا، ضوءنا، سناؤنا، هذا ديت، وهي الباعثة لهذه الحياة في هذه الأرض، ولولا وجودها لما كنا ولا وجدنا أصلا، جعلها الله تبارك وتعالى. والقمر هذا كوكبنا الحبيب القريب من هذه الأرض الذي له هذه المنافع العظيمة، فهو جمال هذه الأرض وهو حسبانها في حركته وضوئه هلالا، ثم يصل إلى البدر، ثم يمين مرة ثانية إلى أن يكون هلالا. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. ثم هو بحركته هذه في انتظامه لجاذبيته للمد والجزر. هذا يعني كوكبنا القريب، حاجتنا إليه حاجة. فالله تبارك وتعالى هو الذي خلق هذا، وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. كل من هؤلاء في فلك يسبحون. وانظر هنا يعني التعبير الإلهي في الليل والنهار. ما قال جل وعلا وهو الذي خلق الأرض والشمس والقمر كل في فلك يسبحون، وإنما قال الليل والنهار
والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. فذكر الليل والنهار، علما أن الليل والنهار هم خصوص ما يجري على هذه الأرض. وذلك لأنه لو قيل يعني في ذلك الوقت الذي ينزل فيه القرآن قال لهم الرب تبارك وتعالى أن الأرض هي كذلك تسير في فلك تسبح، يعني في هذا في السماء كما تسبح، يعني كما يسبح القمر وكما يسبح الشمس، لكان هذا أعظم داعي لكفرهم وعنادهم وردهم هذا، وأن هذا أمر يعني أن النبي يتكلم بغير المعقول. لكن جاء التعبير على هذا النحو أولا لا ليفزع يعني المخاطبين في هذا الوقت بحقيقة يعني هذه الآية الكونية الباهرة، وجود الأرض على هذا النحو كرة معلقة في الفضاء على هذا النحو، وهي تدور كذلك في فلكها مثل ما يدور القمر ومثل ما يدور الشمس في إتقان، وأنها بحساب ولا تتأخر يعني ثانية ولا جزء من الثانية عن دورتها حول نفسها ودورتها حول الشمس. هذا أمر عظيم جدا، علم البشر هذا بعد ذلك، لكن هذا من جملة الآيات التي يقول الله تبارك وتعالى فيها هم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. ثم بين سبحانه وتعالى أنه حكم على كل هذه الموجودات من الأحياء بالموت والفناء. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، كل بشر يوجده الله تبارك وتعالى في هذه الأرض فإنه إلى موت. أفإن مت فهم الخالدون، وهذا رد لمقالتهم مقالة الكفار الذين كانوا يقولون ننتظر بهذا النبي ما جرى يعني على من قبله من الشعراء، فإنهم إذا ماتوا اندثر ذكرهم وانتهى أمرهم، فكانوا يعني يقولوا فلننتظر بمحمد يعني موته، وأنه أبتر لا عقب له وسينتهي أثره ويقطع ذكره. قال جل وعلا مبينا أن النبي سيموت مثل ما يموت الغير ومثل ما يموتون، قال وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، لا الخلد اللي هو البقاء السرمد الأبدي. أفإن مت فهم الخالدون، إذا مت هل هم يعني سيخلدوا بعدك وسيبقوا؟ إنما هذا الموت أمر كتبه الله تبارك وتعالى على الجميع. أما النبي صلوات الله وسلامه عليه فإن الله سيجعل ذكره في الأرض ما بقيت الأرض، وسيبقى ذكره في السماء. ورفعنا لك ذكرك، ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. رفع الله تبارك وتعالى ذكره، وأبقى هذا الدين الذي جاء به دين للعالم. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. فهذا النبأ العظيم هذا لا بد أن يبقى ولا بد أن ينتظم العالمين، إن هو إلا ذكر للعالمين ولا تعلمن نبأه بعد حين. ثم قال جل وعلا كل نفس ذائقة الموت. هذا حكم الرب الإله الخالق لهذا الخلق، أن كل نفس لا بد أن تذوق الموت، وأن تذوقه أن خلاص يعني لا بد طعم الموت هذا يمر ويأتي على كل أحد، تنتزع روحه من بدنه. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. نبلوكم نختبركم بالشر والخير، فالله تبارك وتعالى يختبر عباده سبحانه وتعالى بالشر والخير. بالشر ليبلو صبرهم ورجوعهم إلى إلههم ومولاهم سبحانه وتعالى، والشرور الكثيرة كالأمراض والأسقام والفقر وغيرها من هذه اليد. فهذه ابتلاءات يبتلي الله تبارك وتعالى عباده سبحانه وتعالى ما شاء. والخير من النعمة والصحة والمال والجاه وما هذه النعم التي لا يمكن أن تحصى. فتنة، اختبار وابتلاء لكل أحد يبتليه الله تبارك وتعالى. والله تبارك وتعالى يريد من عباده حال
يعني أن يبتلوا بالشر أن يصبروا وأن يرجعوا إليه سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا للمؤمنين: ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وفي الخير أن يعرفوا أن هذا منه سبحانه وتعالى ويشكروه ويقوم بحق شكره جل وعلا. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقدم الشر لأنه يعني أعظم في البلاء والاختبار، وفي هذا المقصد أنه يعني يراد به الاختبار. ثم قال جل وعلا: وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم. قال جل وعلا: وهم بذكر الرحمن هم كافرون. بعد أن ساق الله تبارك وتعالى هذه الآيات في الخلق في السماوات والأرض، وكيف أنه هيأ هذه يعني الأرض لسكن الناس بالماء الذي جعله فيها وبالليل والنهار الذي يغشاها، وأخبر عن إعراض الكفار عن أن يتذكروا يعني صنيع الرب تبارك وتعالى وآياته في هذا الكون، وأخبر بأنهم في قبضته سبحانه وتعالى، وأن كل ما يعتبر هذا الإنسان على هذه الأرض إنما هو من الله خيرا وشرا، فإنما يعني مجريه وفاعله الله تبارك وتعالى، وذلك ليختبر عباده سبحانه وتعالى ويبتلي إيمانهم ليكون الجزاء بعد ذلك على أساس من هذا الاختبار. هنا بين الله تبارك وتعالى يعني ظلمة قلوب وعقول هؤلاء الكفار، وأنهم بعيدون عن الهداية بعدا عظيما جدا، وأن هذه مقالتهم في النبي صلوات الله وسلامه عليه: وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. يعني هذا صنيعهم، بمجرد ما يروا النبي لا يتبادر إلى فعلهم إلا الاستهزاء. وإذا شرطية رآك الذين كفروا، مجرد الرؤية رأوا النبي صلوات الله وسلم الحكيم العليم الأمين الصادق الذي أتى من الله تبارك وتعالى بكل حكمة وبكل نور وبكل برهان، ولكن مع ذلك يقول الله عز وجل: إن يتخذونك إلا هزوا، لا عمل لهم إلا اتخاذ النبي مادة للاستهزاء به. يقولون في استهزائهم: أهذا الذي يذكر آلهتكم. يقولون هذا على وجه الاحتقار والاستصغار للنبي. أهذا يعني أنه ليس أهل. الذي يذكر آلهتكم يذكرها يعني بالشر وبأنها لا تنفع ولا تضر ويهينها. أهذا الذي يذكر آلهتكم يعني أن هذا ليس أهلا لأن يتطاول على آلهتنا ومقدساتنا وما نعظمه. فيعظمون أمر آلهتهم ويحقرون أمر النبي صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا: وهم بذكر الرحمن هم كافرون. يعني انظر ما في هؤلاء الأقوام من الضلال المبين. كبرت هذه الأصنام التي لا تنفع ولا تضر في أعينهم وعظموها، ومن تعظيمهم لها أنهم يروا أن النبي ليس كفءا أن يتطاول عليها وأن يتكلم عليها، والحال أنهم هم كافرون بالرب الإله خالق السماوات والأرض الذي هذه آياته سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: وهم بذكر من؟ الرحمن الذي وسعت رحمته كل هذه الموجودات، والتي هم في وجودهم وحياتهم وأكلهم وشربهم ورزقهم هم أثر من آثار رحمته سبحانه وتعالى. فهم عن ذكر الرحمن الإله الخالق المدبر لهذا الكون كله معرضون عن الله تبارك وتعالى. فأي ضلال وأي عمى يعيش فيه هؤلاء الذين عظموا ما لا يخلق شيء ولا ينفعهم بشيء، عظموا هذه الآلهة التي اتخذوها من أحجار وأوثان مهما كانت، جعلوا النبي صلى الله عليه وسلم أنه ليس له حق في أن يتكلم عليها، وأنه ليس كفءا أن يعني يعيبها وأن يتكلم عليها. إلى هذا الحد وصل الأمر.
وهم هؤلاء المجرمون هم عن ذكر ربهم خالقهم الرحمن خالق هذا الكون كله معرضون. قال جل بعد ذلك: خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. هذا تهديد عظيم من الله تبارك وتعالى. يعني مثل هؤلاء المجرمون بقاؤهم في الأرض يعني إنما هو يعني لا ينبغي أن يبقى مثل هؤلاء وهذه حالهم على أرض الله تبارك وتعالى وتحت يعني سماء الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: خلق الإنسان من عجل. الإنسان دائما يستعجل الأمور وكأنه يعني مادته الأساسية هي العجلة والتسرع في الأمور. خلق الإنسان من عجل. قال جل وعلا: سأريكم آياتي فلا تستعجلون. يستعجلون العذاب. كان الكفار يستعجلون أن ينزل الله تبارك وتعالى بهم عذابه إن كان هذا حق، فقد كرهوا الحق الذي يعني أتى به النبي كراهية أنه لو كان هو الحق وهو من عند الله فعلا فإنهم لن يقبلوه بل يفضلون الموت عليه، وعندهم الموت أهون من أن يتبعوا طريق يعني الإسلام وطريق الهدى والنور. وإذ قالوا: اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وقد تحدوا الرسول مرارا وتكرارا، قالوا له: إن كان يعني بالفعل أنت تستطيع فهاتي هذا العذاب الذي تتوعدنا به، استبعادا منهم أن يكون هذا النبي على شيء من الحق وأن يعني يصيبهم الله تبارك وتعالى يعني بسبب يعني ذنوبهم. فالله تبارك وتعالى يتهددهم ويقول: تمهلوا، خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي، أي في عذابكم واستئصالكم، فلا تستعجلون. لا تستعجلوا يعني أيها الكفار هلاككم، فإنكم سترون آيات الله تبارك وتعالى فيكم. نقف هنا. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.